زول فلاون مرحبا يسون السلام تسيريم كنت بغا مسكد نوغال الاستوديو يقنا مشطوح. ادنو غرض نهضر في لي زونطرينمون في لاكتواليتي نزرب بلي نهضر ديضلي نخدم فيديو اسي سبيسيال نهضر في الفورفي في لا كيستيون الفورفي في لو ريسك ان الفورفي تاع لا جي اس كا يا ريسك ماشي ريسك كان وثلاث دار الماتش كيني لو ريسك بلو غران ما ديكلارات فورفيت يزمر انت دايرين دي سانكسيون صور لا كاف دايرين تجهدن شويه ندا بالك تلعب لا كومبيتيسيون افريكان بوندون اون بيريود دونك فاش تقد نهضر ليا في الفورفي هضر في السنجاق مي سيتي دون لو سوجي نيكس كميلان نهضر في لي دات الكلوب لي بروبليم ايكونوميك ودين كريتيرا لا كارير نسنجاق نغد سي با ان بون اونترينور تاع هذا كيف شغل نهضر في لا ديكلاراسيون الناس افاي غير تروح بور لا فورماسيون اي لوبجيكتيف فين كدير لا فورماسيون مي ابار نكون الزرام نتيفيتي نهضر في لي سوجي ريال خاصة داوض ان فريتابل سوجي زات كبوالنيس يفاليفيتي كيني ماشي كيكي قديني تهضر دفاكي مي الزرام سانو كونسيرن با دونك تو تراس لايك ما تابوني مال لاشين لا جاسكي غروبروني لي زونطرينمون يضلي اكسكميلن لي زونطرينمون يناس كونطرينين دي تمدين تاع زوغن Stade Azogan, je pense que c'est une bonne idée parce que le stade Netizi c'est un stade qui peut tuer des gens, ils m'imaginent. Voilà, depuis un certain moment, depuis l'affaire d'un stade Nechakar, voilà, خلال غاشي قهدرنا في لابلوز خلال غاشي قهدرنا في لي ستاد alors que ça كان يون stade même وين je pense الهرا et donc ما نولي لي كلوب لي ستاد كويك تونطرينين et surtout un club comme la جاسكا عندك تونطرينين عندها تروسوفي لي ماتشينس نزمر انا روسوفي في 5 جويي نغي بليدا enfin pour le moment les stades غينين غنكون كام stade في نوفمبر ني با homologué باش هذا يدي اورغانيزي هادي روسوفي لا كوب دافريك دونك اون زرا رامي بورت بريباراسيون ديالنا تكمل لا بريباراسيون هناك عندنا ولا لو روتور نعمر العرفي يديو غالن براي اون لونغ ابسونس ان جوار كي زعما ديك الشم داخل الشيماني دنا وسنه قاعدين بيسك نوري لا ليست كاف خلا بالك ونوري لا ليست كاف اللي جوار كاليفي تاقي لا ليست كاف عندها ولاش اوقاسي لانكر اللي خلا لي جوار يروح هنا كما رايح حيتو مي لو رول اللي كنسينا كاين لي جوار ندا ويك زعما ثني يخدم ندرد نايتسالم ندرد بوجلوش ندرد مام حذيفه اي لي جوار كي زعما تخمن مي لو جوار كي ا بلوس دو كاركتيرستيك هذه يلعب دي زات لا ديفونس هذه يلعب لكذ ان ميليو تيران كذ يلعب كذ بن عبدي سي العرفي كي تنسي سي ريكوبيراتور لا بروميير رولونس il est techniquement دينا دونك يزمر هذيك الشم ديال الشيما هذه يلعب ذي البوست ني معنا لا كيستيون سي كو العرفي لي با بري فيزيكمون يفعل مليح فيزيكمون il faut savoir بلي depuis la finale la coupe de la ligue RSG يرمي ذلك الشم ديال لي زونطرينمون سي كوميم كيك شوز دو ديفيسيل عند هذيك الشم ديريكتومون ديال ليكيب نادي شعوري يلعب لي ماتش اميكوري الذي لي بدو ستاج شحال يقول يلعب راه اي دونك لانتونسيتي سي بور سا جو بونس با ديك الشم ديريكتومون هذه تسكي دي لي ماتش مي الحوايج طان سي ان جوار تاع حوايج سي ان جوار يكسعن مليح لامبورطونس depuis l'arrivée de Sergiaska نقارد نتعاود يتجورقي الى قد يلعب مي مالوريزمون لي زونطرينور كي ديوسان وسكان لا شانس ما دوسان لي زونطرينور كي مي سكان لا شانس ليكيب نالي با بيان نشفا في فيلو مشيتي مارجيناليزي نشفا في زلفاني ميتي السلعه في ناس جوارقي بلد ناس جوارقي لا قد يلعب مي الى با زلفاني لا جامي اونطريني لا جاسكا سور لو بون دونك ونزمير راسني بلي يسالسي خدمي ناس يبدا يخدم ولا اللي ندير لافان يا ميكي لا توجور ميد كوتي كوما تيسلعب ديا بلوس دونك جوارقي هذه يسعو مليح لامبورطونس ناس انا رجو دي انتيك لو روتور دي جوار كان بن سايح كان بن عبدي قلان ذي ليكيب ناسيونال اب بن سايح ماركان دايور ان بوت ذي الماتش كان قالوا لا فيكتوار 3-1 ليكيب ناسيونال لي لوكو d'habitude les matchs gagnés avec les équipes nationales surtout les matchs avec les équipes nationales les locaux ça y est les joueurs mais même où la préparation là j'ai ce qui a été mitigé
وعندها وثلانا 100% ولعبنا راه خير لي ماتش لي جوار مونك دو ريتم سي بيان كرا لي جوار سورتو دي كادر كان ميغيني بن سايح بن عبدي سي دي كادر كوم دي هاد لعبنا تسعونا ريتم بن سايح ديس افيك اون كونفيونس مقر مليحه من نتا بن عبدي سي ان بلوس يتربعث لا جياسكا ابري فغير كان دينا يوث الحاجه زرام ذا قد فون قارت كاع شغل فغير كان يوث الحاجه هضرات دو سنه قادان وقبل يا دو جور هضرات دا فلا ديفيرونس قال ليكيب من الفار كود ليكيب لا جياسكا عندها لي بروبليم تاع ليكيب من الفار سي دي بروبليم دوردر فوتبوليستيك تاكتيك تكنيك مي لا جياسكا سي دوردر ايكونوميك انفراستركتور بون واش شنو ساعه باش كان نوري لا ديفيرونس بلون لافارا dans la même division les clubs algériens et les clubs marocains et les clubs tunisiens c'est que l'équipe de Fars Goussagini ça a une équipe par 11 la coupe de la CAF de l'équipe masculine et ben ça a une équipe féminine à 11 la Ligue des champions africaine féminine c'est Goussagini la première édition de se lancer et le Fars c'est quand même une équipe XMRT les favorite مليح donc نوري لي انفراستركتور لي زيكيب نسن نوري لي جون نسن امكي ستريتين اكي غير مليح الحال باسكو نزمره النيف نسعى لي مويان نسعى لي ريسورس هيومان مي مو نسعى لي انفراستركتور مو نسعى لي بالون نزمر راس لا بالون سي ما يديني ولا يدي هضره في ذي منيك خدم لي كلوب وي مي ماشي لي جوارات داغد كان سيدري مناكي الا قد 11 لي جوار قلنا داغد يقد 90 عند 11 نق ماشي هاد 11 هاد بليسين نق ماشي هاد 11 زمان مثل زعما هذه الزلادين زادي مثل ضرات ثقيل نوض ضرار قاش مثلا راح مربامي مازال غيصطادني مازال غير لا سيتوياسيون با ديجوني كايني شي لارج دوبوي 2000 ارساكيني شحال لي مليار يتصرف لا جياسكا شحال لي مليار تو ديبونسين ديال لا جياسكا تصطادو 5 سيفارا quand même c'est un problème de gestion voilà un problème de gestion voilà الساقني الفوتبول انترناسيونال اللي هون الماتش هذا غير فلاش وسنه قاعدين مي لا ليغ دي ناسيون quand même c'est une nouvelle compétition qui تاخذ من l'Europe pour plus de matchs pour plus de droits télé pour c'est économique c'est وقد الفوتبول انتورا l'Espagne contre France un match حصل يلهم مليح et une équipe en l'Espagne اكسبسيونيل مثلا الاسبان تلعب دي جوار 17 سنه خافي تيكي تاكا لو نوفو سوفلي دي لويس انريكي بيرسونيلمون كاين سيبورتير الاسباني جو بونس كو ماشي سيبورتير الاسبان طول طون مي مثلا ليكيب نام كي تلعب سي امبوسيبل وتسيبورتير الاسبان كوم سي اون ايكيب كي داروا لو كومبريسور سا قاعد لعبين كونتر اون ايكيب اكسعان اون ايدونتيتي ماشي دو جو mais une identité de groupe, de collectif. Nous, qui تربح فرنسا contre la Belgique. Quand même, c'est un match alléchant. أنسي أنتفع. أدنى ولد نظر كان في الميركاتون لا جياسكا نكفوس الميركاتون لا جياسكا. Il y a beaucoup de joueurs qui sont annoncés. Il y a 3 joueurs. Il y a des noms qui circulent. كان بن غيط كان مهربي. mais وتهدر غير في لسن كاين كثورة ذاكيني وتديطاي غير في لسن parce que tant que ce n'est pas officiel. Je ne vais pas me communiquer c'est une bonne c'est une mauvaise recrue d'ailleurs ايغيني فاكاسي ديني سي كهضره دو سنه قادان افخيلا لي جوار كنت كريتيكي على الطالون لي جوار كاينين دايره توالي اما اكل لي ركريو يدبوا لا جياسكا اسكو ساكين غير ندينا سيدنتي جو بو با جوجين كاينين جوار سيني غي سينا دي لعب يفوح يهرايا وج باسكو نتوالي الفوتبول نظرا للنيفو لي جوارنا دونك ما ولي غا بن ساحه يفني لا دو طالون ما ولي غا منصوري ولا شفا عز دي منصوري سمي كفدا لا دو طالون من هاد لا ديسيبلين في لونفيرونمون راه يجن لي جوار كاع ايفولوين في الوقت زمر راد نثورا جوار كاع ريوسيو زمر راد نثورا جوار كاع فاي شوي من كشكو جي كريتيكي اسكو جو في كونتينيو ا كريتيكي وحبس غاروك جامي الحبسه سي لا جيستيون اي سي لي غرو سالير كيني je suis contre les gros salaires et football algérien déjà je suis contre كوست وخلصوا لي جوار سي لي 100 مني normalement 50 مليون ça serait le maximum 100 مليون parce qu'on n'a pas une valeur les joueurs كوس عندنا une valeur عندها تغن لي salaires مي داك كذا كريتيكي après les personnes les joueurs كيني شمالي ماني دي شغال كاين سي ديفيسيل تلعب بالو سورتو ديال الجزائر
avec une pression نداولاش لي ستاد نداو tu peux pas t'épanouir زمير راه ادفانض ذا الستاد ديك 11 ستاد ديجا يسعى ان بورسونتاج مقور مليح يلعب ما كتشيني ستاد دولاش هنا تي لا بريسيون يعني ما تخسر موثوض خاطر سي انتر دا تخسر بشار سي انتر دا تخسر تلعب الصوره الا قرات تخسر ديريك الا كتروح الا جاسكا سي بير لا جاسكا الا قرا كتخمن نول ماشي كتخسر ما تخسر ماشي كتموثوض ماشي تكشمض اتقافلو اي ابرين ولا لي ماغوي ابرين ولا لي جوار انوري كان مولوديا ام كي تفونكسيوني الكلوب الناس توهم يا دي جون كي تخلصون بور اسنين لي جوار خلص وليش كشا ديفاندي فلاك لا بريس مرات تخمضين سي فغير يا دي مافيو كي ديريجي بلي بير شغل كاين زراتوك نقريتي اي سي سا انكداش تاكي تجان توجور ثلا لونفي الى قاد فدر انت الشغل كاين باسكو ما فدر انت ما يفدل التخماماكي هادي يفدلو بالون فوالا ابري ما دو ريكروتي دان جوار داو دان جوار كلافن جو سي با كيني استخدم تو لي مويان تاع دون لي ميور كونديسيون هادي لي باري il va démontrer quelque chose نوري لي جوار بن سايح نسيديوسا باسكو نهضرك في بن سايح ولا بن سايح نسيديوسا واش هاد ديزيون ديفيزيون سميت يوسف بن سايح شفيع داكيني نغد لا فيديو لا بريزونطاسيون نهضر في بن سايح ان سي ان جوار يكس عندي كاليتي زعما هذه بانوي ما يوفى لي مويان ما الا اون كونفيونس نورث راه بن سايح باراي بارسك 3 سيزون لا جاس كام كي غوغال سي ان كادر ميم ليكيب ناسيونال il est convoqué même les locaux mais il est convoqué donc ça a une valeur الجوار كي ça a une valeur مي ودي سير كان كيغني شي خدمه الخدمه فوالا دايك نقرا في لي جوار كيني دونك نرجو لا كونفيرماسيون لي ريكرويكي هاد نغرض نهضر في لاشين ونرجو لو سوجي كي كثورا توجور اون مارش بيان سور لو فورفي كيني باسكو ثورا يا ريان كي ولاش اوكين سوليسيون نغد لا سوليسيون يضلي جبد دريمني خلص هذا ما كان باش تيفيتي لا هونت ما كيسقان لا حشومه باش تيفيتي لا حشومه جو بدي دريمني هذا ما كان اولا كنا نظنك مش عارف المعنى نبض ثقره نكون دينا ثاني ميرثنون قيمت ذي لهنا ورتي مديدي